عدى اكثر من سنه ويومين وعلى ما يبدو انه كان في هناك نوعين من الاستقبال استقبال من الباحثين والمجددين وكان منهم اسلام على سبيل المثال والنتيجه انه لبس البدله الزرقاء واستقبال من الازهر وكانهم لم يسمعوا شيء ده اللي وصلني لكن ايه اللي وصل للدكتور سيد القيم شوف والحقيقه الرئيس ليس بعيدا عن الخطا كاي انسان وارى انه يحيل تجديد الملف الخطاب الديني الى الازهر كمن يطلب من الفيروس ان يقتل نفسه اثنين لما سيد الامام كان بيقول الكلام ده زمان كان بيقولوا عليا سيد اصله ايه بيجمع قمامه واطلقوا علي الله اللفظ ده يعني جامع القمامة هو أه الحقيقة اه طب ما تنضفوا القمامة دي يعني أنا ما ألفتش حاجة ليه سايبينها موجودة؟ ليه سايبين القمامة دي موجودة عندك في إسلامك وبتقول ده إسلامي؟ فلما يجي إسلام بحيري يمسك المكنسة والبتاع وينضف لكم ويرش ويسيق نحبسه هو هنا الوحي زمان كان بينزل من السماء للأرض دلوقتي الوحي بيطلع من المشايخ دول من الارض للسماء بيدوا اوامر لربنا. يعني يقول لك خلع الحجاب حرام، يعني هنا بيقول لربنا خد بالك احنا حرمنا الحجاب لمواظفة اللي فاللي مش محجبة اعمل لها عقوبة دخلها النار. بندي أوامر للسماء. واحد يقول لك فرقة كاملة السجاير حرام، يا عم هو كان على ايامهم تدخين؟ هتحرموها ليه؟ بينما مثلا يجينا الراجل المفتي السابق الشيخ علي جمعه يقول لك الحشيش ده ما دي ماده طيبه وطبيعيه ومن خلق الله وحيرتوني طيب يعني يعني دلوقتي الماده الطيبه دي عشان استعملها لازم ادخن فتتفقوا مع بعض حش عشان ربنا فوق ما ياخد بكلام مين فيكم ينفذ لمين فيكم كلامه ولو نظرت في التاريخ لوجدت أن المذابح والدم الذي روى الأرض بملايين البشر كان لأسباب دينية وعقائدية عشان الاختلافات المشايخ والأحبار والقسس والبابوات إلى آخره هل, هل, هل بتعتقد أنه هذا الشكل من المؤسسات يتحول إلى راعي للإرهاب يعني حتى أنا سمعت إن حضرتك كنت تدعو بس صحح لي هذه المقولة إلى إدراج الأزهر كمؤسسة إرهابية. نعم أنا الآن ترى ذلك أرى ذلك أرى ذلك ليه؟ وفي ناس شغالة على الكلام ده وفي ناس هتروح ترفع قضية في المحكمة الدولية وأنا لا هقدم لهم المستندات وإنه يعني إزاي حد يتجرأ على الأزهر لدرجة وصفه بالمؤسسة الإرهابية طالما وصف الأزهر بوسطيته طالما وصف الأزهر بهدوئه آه هو إرهاب وسطي ليه يعني هو إرهاب وسطي يعني بلاش تموت مية موت عشرة مثلا بلاش السكاكين والخناجر يعني وسطي يعني إرهاب معقول يعني لأنه في النهاية يعني هو رافض ما تفعله هو داعش هو ورافض يرى ما. كل من هو غير مسلم وغير متمذهب بمذهبه السني الحنبلي الوهابي هو كافر